علاش الا ضربك صاحبك بالكرة في الخصيات ديالك كتركع من كثرة الالام، ماشي بحال الا ضربتي في بلايص اخرين؟ شنو علاقة البنات بهذا الشيء كامل؟ خليك معايا. فاش كيتم ضربك في شي بلاصة اخرى، اللي كيوقع هو ان عظامك وعضلاتك تمتص معظم الصدمه، وفي نفس اللحظة الاعصاب كترسل اشارات الالم للدماغ، من بعد ما نقص الالم اكثر ما كان غادي يكون. اما فاش كتضرب على الخصيه ديالك اللي هما منطقة ضعيفة وحساسه بزاف وما فيهم لا عظم لا لحم، فضربه صغيرة عليهم كتبغي تسكت لك القلب. هذا الاحساس ما يعرفوها الدراري. فالسبب ديال هذاك الالم جا بسبب انهم معلقين على الحبل المنوي اللي هو هذا، واللي كيحتوي على الاف الاعصاب. فعلميا فاش صاحبك كينزل عليك بشي ضربه على هذوك الالاف ديال الاعصاب اللي كيوصلوا الالم، كيترسلوا كاملين الدماغ دقه واحده، فهذاك الالم كيشوكي الدماغ وما كيقدرش الدماغ يتعامل معاه كله بدقة واحده. والا كنتي مازال كتسائل علاش فاش كتجيك هذيك الضربة عليهم كتركع على الارض، فالامر ببساطة هو غريزي، لاننا كنحسوا بضعف كبير هذيك اللحظه، وكتكون هذيك ال réaction هي محاولة تلقائية لتقليل الالم لا غير. فالشباب، هذيك المنطقة راه كتنتج تقريبا 12 مليون حيوان منوي في الساعة الواحده، داروا عليها. وقبل ما ننسى، هذاك العادي.